أيا يا سيدي، دبارة اليوم هي مرقة جلبانة، نودكم ولا نشهيكم، واللي تتطلب منا القضية هذية. شدوا عندكم رطيل اللحم علوش، عليه كيلو ونص جلبانة وبصلة صغيرة، زيت وشوية معدنوس، مغرفة كبيرة طماطم معجونة، ونص مغرفة هريسة عربي وفلفل زينة، وما ننساوش الملح وفلفل أكحل. نبداو نقصو اللحم متاعنا تريفات، نفوحوه بشاشة ملح وفلفل أكحل، نقليوه في الزيت والبصل بعد ما نكونوا قصيناه جيد. من بعد نزيدو عليه الطماطم المعجونة والهريسة العربي والفلفل زينة، ونمرقوهم بالماء، نخليوهم يطيبوا على نار هادية حكاك حكاية ساعة. من بعد نرميو جلبانتنا كتيب هي واللحم، نسقطو قرين ولا زوز فلفل أخضر والمعدنوس يكون مقصوص جيد، ياخذوا غليوة باهية ونطفيو عليهم. وكولوا وتذكروني، صحة وفرحة ليكم وبالشفاء والهنا.